الاحترام وما يصرفش عليك ويمرضك ويسمك، ومرة مرة يحشي لك الهضرة ديال الشارفات و patati و patata، وانت جالسة كتسمي وكتفرتي عرق بعرق. اختي ما عنديش كي ندير، ما كاينش اللي غادي يهز ليا ولادي واولادو. الحماره ولادو ولادو ولادو. كون كنتي من النهار الاول من la conception يكون بعدا هو مزاوق فيك باغي يكون اب، وتزيديه باغي تكون اب، ويلاه جي تكلف بالابوبه ديالك. نهار كيبدا يخرج على السطر وداك الشيء ما خدامش لك، خويا جي نتفاهموا على الدراري، سيمانه عندي سيمانه عندك. علاش انا غنضيع حياتي مع حمار حيت عندنا الدراري؟ ولا نتوما كتبغيو تاكروشو في هاد l'idée هادي، صافي كتبغيو تلصقوا في هاد الفكرة ديال اختي انا ما عنديش كي ندير، انا ما خداماش، اختي ما كاينش اللي غيهز ليا ولادي. هو اش كيدير؟ اش داك النهار الاول تحملي مع واحد ما باتش لك رجليك باش تولدي ليه، ومن نهار قلتي ليه je suis enceinte هو كيترعد عليك. ما نولدش مع واحد الانسان اللي ما كيتمناش انه يكون اب وعارف تابعو نهار بنهار، حتى لو كانت تكتب الفراق هو راه مربي الكبده على وليداتو، ما يتفرقش على وليداتو. يقول لك سيري اختي انت في حالك، انا ولادي خليهم ليا. شنو هاد السيمانة انا، هاد السيمانة انت، واش غنديرو اثنين ثلاث الاربع، شنو الخميس الجمعة السبت الحد انت، كيتفاهم معاك باش الدراري يكون عندهم واحد l'équilibre. ولكن انت تكوني كتفرتي نهار بنهار وداير لك السم والصمت العقابي والمرض وما يصرفش وما يديرش، وتبقاي جالسة يسحب لك زعما عاطيه لولادك، زعما داك هو التوازن اللي عاطيه ولادك. انت راك مفرشخه، انت التوازن كتهضري عليه، اين توازن كتهضري عليه؟ انت مفرشخه، هو فرشخك معنويا ونفسيا. اين image عاطيه لدوك الدراري؟ عطيهم une image ديال une mère épanouie. ولادك خاصهم ام راشقه ليها وفرحانه وكتفيق الصباح وكتقولوا صباح الخير وكتفطروا مزيان، وكاين واحد الاحترام واحد العشرة واحد المودة والرحمه. ما كاينش موده والرحمة وما كاينش الاحترام وما كاينش انا كاين في الدار قويدي. اجي خويا نتفاهموا على الدراري، اش غنديروا فيهم الدراري؟ الدراري كلهم شوفوا les enfants ils s'acclimatent ل toutes les situations. الحاجة الوحيدة اللي ما كيقدروش على الدراري هي العلاقات السامة والتقاتيل والمضاربه والغوات والسبان اللي كيكبروا فيه، كتولدوا المرض ومسطين. au moins الدراري اللي درتو معاهم فحال هكا ما غيكبروش ملعودين بالغوات وبالصداع وناعسين كيسمعوا فيكم كتقاتلوا، هما مساكن الدراري مخلوعين في بيتهم الا عندهم شي بيت. اختي ولادي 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 وولادو الحماره ولادو كلهم هذوك اللي داروا فيها شجاعات وكبروا الولاد بوحدهم، البو ما عاقلش عليهم، مصرف ما عيد ما طل ما شرا حوايج ما خلص مدارس، كيديروا 20 عام 22 عام كتقول لك لا الوالد مسكين، لا الولد كان عنده واحد الظروف. كلهم كيجيو من باهم، كلهم كانوا يقلبوا على باواتهم. Oui، هادشي هو اللي كاين. تقول لك لا ولكن الاب ديالي في ذاك الوقت كان عنده واحد الظروف مسكين، دابا هو ما كانش فاهم مع الوالدة، ولكن اش غندير؟ واش غنخلي با؟ انت تقول لا ربك راه ما عقلش عليك بنيتي، انا اللي كبرت وانا اللي قريت وانا تمحنت. ماما ولكن راه با هذاك وديري فيها. وعاد هما حتى يكبروا، هو عطاها لاله ومالي وتقرقي بالسطالي والقحاب والكباريات والبيران وما عاقلش على الاولاد فين جاو تا يكبروا. دي بنيتي كانوا عندي المشاكل مع امك بنيتي المسامحة، صافي كيدوبوا الدراري وكتقول لك با اختي علاش غنخلي با في الزنقة؟ لا بنيتي راه جرى عليكم ملي كانت عندنا 4 سنين راه خرجنا من الدار وراه بتنا في واحد الدروج. ماما ولكن راه ما كان مسكين، راه كانوا عندكم مشاكل. هما يبداو يلقاو les excuses لباهم. واش كنيتهم على كنيتك الحماره. لا ولكن اختي غيتكرفصوا، كلشي غيتكرفص ضروري. في la guerre كيكون واحد شوية ديال الالم ضروري. بغيتي تخلصي انت خلصي انت، ولكن هزيهم في سنانك. كي الراجل ما لايقش وهزيهم في سنانك ولقاي الحل. بحال وحده قالت لي تابعني، قالت لي وهانا طلقت وغنهز ولادي وديك التماره والتكرفيس. قلت لها على اساس دابا انت ما خداماش عايشه الحياة؟ والله ما حسن تماره والتكرفيس وكتطلعي انتيا في l'indépendance ديالك، فلوسك في جيبك وديري بحياتك داكشي اللي بغيتي، ولا تبقاي صابره حكا باش يكبر لك هو ولادو. كتقولي باش يكبر لك ولادك، باش يكبر ولادو راه بزز منه ومجبر. كون كنتو كتعرفوا تخمموا مزيان وكون كنتو كتعرفوا ديروا الخطط les stratégies قبل ما تدخلوا en guerre مع الرجال كاع ما تعيشوا هادشي. نتوما كلكم اللي كتفرجوا فيه اللي باقيين ما والدينش، قبل ما تولدي تكوني عارفه راسك اش كديري. انا في 2024 ما كنولدوش الا ما كنتيش انت قاده financièrement على ولادك، به ولا بلا به، به ولا بلا به. تكوني انت قاده بشغلك باش حتى الا ما صدقش، arrivederci، bye bye، ما تعقليش على مو، d'accord؟ اما نصيحتي لكم، ما نولدوش مع واحد الانسان اللي ماشي متقبل فكرة الولاده، وباغي يكون اب، وباغي investir في القراية د ولادو، وباغي يفكر في les écoles اللي غادي يخلص لولادو ملي غادي يكبروا. هي غاده، نتوما لا، والده معاه هو اصلا ما حاملش كرو، هو اصلا كيكره الوجود ديالو في الكره الارضيه، وتزوج بك غير حيتاش درتي ليه الطيارة وصافي، بغى يدير comme tout le monde. تقول ليه انت واش باغي تكون اب؟ يقول لك je sais pas. كيفاش بغيتي تكون عنده une connexion مع ses bébés وبغي يصرف عليهم ويكبرهم ويقراهم مزيان ويخلص عليهم دم جوفو؟ donc شنو انت باغا تولدي؟ كوني مرا ولا لا، يكون جيبك عامر. ما خداماش، ما عندكش فلوس، ما تولديش. جمعي فوادك. ما انتيش capable تكوني، الا تكوني قاده بهم، parce que souvent يقدر بحال هذا يقول لك je veux pas، انا ما كنتش باغي نكون اب، انت اللي درتي لي هذا المشكل. OK، thank you so much، راه واحد الورقه، عافاك دير تنازل دابا، سني تنازل انك كتنازل على هاد l'enfant à vie، باش تقدري تصوبي الوريقات ديال ال bébé ديال ولدك ولا بنتك، وتاخدي ديك الورقة باش بغيتي تبدلي ليه المدرسه، تاخدي ديك الورقة باش تصوبي ال passeport، انه متنازل complètement على داك l'enfant. انت نقول لك واو، برافو عليك. انت بغيتي تولدي لنفسك، انت باغا بزاف ديري فيلم هندي ديال الاسرة مع واحد اصلا ما عارفش شنو هي اسره وما باغيهاش وما باغيش تكون عنده اسره، غير لبقتيها ليه. كديروا المشاكل. اختي، شكون اختي غيقد ليا بولادي وولادو وحماره وولادو؟ Merci pour les badges، شكرا. مايا واش هربانه من المغرب؟ تماما، ومرة مرة كيجيو يدقوا يسولوا عليا الانتربول، كيقولوا لهم ما كايناش. Donc ما تبقاوش ديروا فعلا من مورا هاد الهضرة هادي، ما تبقاوش ديروا فيها des victimes. 2024 نضتي حملتي مع الحمار اللي تزوجتي به، هو ما طالبكش، ما مزاوقكش باش تولدي معاه، ما تولديش. وثانيا ما تولديش الا انت ما عندكش البينغا والميمي، حيت يقدر يموت، يقدر يجيه cancer، يقدر يتبدل له الراي ديالو يرجع مع صاحبته القديمه، يقدر يتبدل الميول الجنسي ديالو ولا مزعوط في صاحبو باغي ياكل مع الحلويات. اذا ضمانه عندك، الضمانة الوحيدة اللي عندك هي تكوني انت كانسانه capable تقضي الغرض و capable تهزي شغلك. بحال الاخرى اللي قالت لي اختي ونكبر ولادي، تكبري ولادو OK، ها وشكون قال لك ضمني لي ان ملي غيكبروا الدراري وانت غتشقفي؟ حيت bien sûr كتكوني 20 عام مدوزه هذه الصمت العقابي والسم والضد والعلاقة السامه، وما كيدورش بساحتك، ما تاكلي حلويات، ما تخرجي على خاطرك، ما ممتعك، ما مهليفك. كديري 40 عام كتولي tu ressembles الكرشه ديال الحولي، الوجه كله ridé، مدلي، خضر، ديرة كلك رايبه، شتي رايبه بحال شتك شي حد ودارك فرو داك كربتي. Tu penses que غيبقى معاك؟ دابا الدراري كبروا غيبقى معاك؟ يجي عندك يقول لك شوفي جليلة راه خصنا نتفارقوا، حيت bien sûr هو غتكون عنده 50، la crise ديال الخمسينات، مصاحبه واحدة عندها 25 عام، كتخليه يظن بانه انسان جميل ورائع جدا. الدراري مشاو، الدار خاوية كتصفر، انت طايح عليك الضيم، الدار فيها ريحه الحلبة وفيها ريحه الثومه والبصله الدوري الطيبي مقابله الكوكوط، ولا طايح عليك الضيم، الدار عندك فيها بحال ريحه الجامع الدوري، وديري الرقية الشرعية النهار كله تصلي وداك الشيء، كتدخلي كتجيبي ليه شمئزاز. الاخرى البراوشه 25 عام كطير الدورة في الكباريات والخروج والقهاوي، كتعطيه واحد المهم انا déjà parlé de بعدا هاد le compte غنبلوكيه حيت دايرين ليا la page بسميتي. Voilà. صافي، بحال واحد البنت صاحبتي غير صغيره، النهار كله يطلق القران، كيدخل كيقول لها شنو هي داخل الجامع. الراجل باغي يدخل الدار، باغي يسمع. حاجب وستاتي، ولقاك لابسه شي بيجامه حقيرة النمر وعاجبو داك الفيلم، انت كيكون مشارك ال réseau، حيت مع ما كتبقايش تاكلي الحلويات شي 15 عام هادي، ال réseau ميت، الوضع ما مسقياش، ناشفة، كلك ناشفة والو اصلا. تبغي غير دوزي صبعك من التشوتشو ديالك كتلقيه مجموع درهم. اينا vibe واينا صافي. كيقول لك اختي خصنا نتفارقوا، الله يعطيك الستر، انا راه باغي نعيش حياتي. ما خدمتي، ما جمعتي فلوس، ما تهليتي في صحتك. اختي كنا كنكبروا في الوليدات، حبيبه كبيده ديالي، ولادو اللي غيدوروا دوروا حيت هو اللي كيصرف عليهم. الو بابا راه بغيت نشري هادي، راه خصني نخلص هاد ال module، راه خصني نخلص هاد القراية هادي، راه بغيت نبدل l'école. وانتي يا ميمه الحنينه موطني، صافي غني على راسك موطني. الوقيته اللي كانوا العيالات يخدموا ويتقاتلوا وتضربي تماره لكرك، ماشي لولادك وماشي ليه، ليك، باش مع الدورة مني غيدير لك الخطة السباعيه اللي كلهم كيديروها مع 50 عام وانت عندك 42 40 ولا 45، يقول لك اختي ما بقيناش مفاهمين، انت ما عندك حتى والو حتى ريال. علاش درتي فيها الام الصالحة؟ كنكبر ولادي. كتكبري ليه ولادو. وهو كيبدا يتفايش بولادو. Oui لا عندي سليمة كتقرا في ابدو كود مراكش، لا ولدي كيدير la faculté de médecine، ما سهر معاهم ما حفظ. وكنتي كتقاتلي معاه باش يشري لهم الحوايج، باش يشري الشكاير جداد، باش وباش وباش. صافي في الاخر مسكينه ماما. لا ماما مسكينه، لا تصبرات معانا. ودابا راه شنو، ترجعي تسكني مع شي اختك، ترجعي تسكني مع امك اللي عندها 72 عام فالزهايمر، كيكونوا شادينها غير كطلقي انت عندك 45 48، ما خدامه ما ردامه، ما عندك aucune situation، يجيو يلصقوها فيك، تولي انت هي الفرمليه، فهمتي؟ حيت ما عندك حتى شي fonction اخرى، فهمتي؟ جي ديري الفرمليه ولا بونيش. حيت الوقيته اللي كانوا العيالات يتقاتلوا ويخرجوا ويخدموا وديري فلوس تحت منك وتشري واحد السكن تخزنيه لدوائر الزمان، تستري فيه وتسدي على راسك فيها. لا انا 48 عام 50 عام 52 ما باغا نهضر مع حد، باغا نسد عليا في داري وغا البوطه الصغيرة وديري فيها كاملة غير ديال الخضرة وخبزه وانتي بخير tranquille ما مصدعك حد. علاش؟ في الوقيته اللي كانوا العيالات كيخدموا وكيتقاتلوا مع الوقت ودايرين النظام ديالهم، الدراري راه في المدرسة، اش جالسة كديري في الدار؟ الا كنوجد لهم ما ياكلوا، الماكلة راه حدها ثلث ساعة نص ساعة. واصلا الدراري ملي كيوصلوا adolescents خصهم يتعلموا يطيبوا راسهم ويكونوا responsables على راسهم، هو يدخل يطيب لولادو. وانا هادشي كنشوفو في بعض الناس متوازنين كنعرفهم شخصيا، راه كيمشيو يشريو هذاك الشيء مقاد ولا كيديروا la congélation، نهار في السيمانة كيصوبوا داكشي ديال la congélation، يدخلوا الدراري من ال collège وال lycée يسخنوا وياكلوا. شنو باغا تبقى تبوبوني باش تسمي امراة صريحه في المجتمع مسطي؟ حبيبه مراد داكشي اللي كاين اخويا، صافي خلا مراد قالك تولي بحال السعديه ديال البرتقاله المرة، صافي هذا هو الفيلم. نوضي تخدمي ضربي يا اختي، نضرب تماره وندخل نتكرفص ونضرب الجفاف. ومالو الجفاف كي جاك؟ على مالهم اللي ضربوا الجفاف حسن منك ولا انت حسن منهم؟ حتى حد ما حسن من حد، كله كيلقى الطريقة والاسلوب باش كيسلك راسو في هذه الحياة، باش تحيدي على راسك الذل، باش تحيدي على راسك الاهانة، حيت انت ما ساويه والو عند راسك باغا تسوي عنده، وانت قابله بديك la situation يتنفخ عليك ويدير لك الصمت العقابي ويحشي لك الهضرة وامو وخواتاتو يدوروك، ومني بغى يعطيك شي 100 درهم يمرضك عليها ولا 1000 درهم يمرضك عليها ويقول لك يلاه البارح مشينا تقدينا وعطينا للدراري ودرنا للدراري، بقيت تدوري في عينك ما ديك لا ريال لا جوج. يا اختي واش غندير؟ واش غندير اختي؟ خصني نكبر ولادي. والحماره ولادو زريعتو هذيك قانونيا محسوبين عليه، كنيتهم على كنيت باهم. Dommage. ما هي كتعاود الحوايج اللي تمنات تعيشهم في زواجاتها اللي سيري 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 المقلقه، سيري المسطيه، سيري. اش غنتمنى نعيش في الزواج؟ هذا هو الزواج يتمنى. شكون كيتمنى يعيش هادشي اللي كتعاودي فيه، اللي كنعاود فيه، واللي كتقولي انت من نيتك؟ قال لكم عمر فلا حسيت براسي حماره. شكون كيتمنى هادشي؟ النهار كله تطيب، تفيقي من النعاس، نوضي فيقي الدراري، الا دوشتي ليهم يغسلوا وجههم، الا غسلوا وجههم حكوا سنانهم، الا حكوا سنانهم يفطروا، وداك الفطور تحت ما كيقول صباح الخير، هو فايق باغي يموت وباغي يتقاتل، كيذا فمو خانز لابس سروال ال survêt، شي اديداس ديال شي بال قديم، شي ماركة ديال 1950، ما هو سكسي ما انتي سكسي. حتى الاعجاب باش يبقى داك الاعجاب بيناتكم ك couple في بيت النعاس ما كاينش، ميت تفو، وانتي ميته داخليا، والدراري وجههم خضر عايشين ما عايشين، عايشين في دار تحت سقف سميتكم عائلة. نهار يبغيو يخرجوا نهار الحد كيدخلوا بالتقاتيل والسبان في الطوموبيل اللي مجموع معاها بتصرفيقه، ما دايرين لهم خاطرهم. الدراري ملعودين، انت داخله ما مش هي ديري، مش هي تشري بيجامه ما شراها لك، خاصك تقاشر ما شاريهم لك، ما عندك فلوس تشتي بهم على راسك. ما كتعرفوش ديك المتعة ديال فلوسك في جيبك، ما كتعرفيهاش. كتبغي تمشي تخسري فلوس، كتمشي تخسري فلوسك. تشهيتي تشري شي حاجة ما كتسنيش منه هو يتكرم ويرضى عليك المالك اللي زعما هو عند راسو مالك، زعما المالك ديال الدار، ويعطيك وبدا تقفقفي لا ما قدانيش، وبدا تقلبي في داك الشيء اللي قداك ال budget اللي عاطيك. علاش؟ حيت ما بغيتيش تنوضي تخدمي تضربي تماره بحال الناس. Good. وتقول لك اختي وراه هذه هي الحياة. لا حبيبه، هذيك كذبوا عليك، هذيك ماشي الحياة. الحياة هي تكوني خدامه، عندك des objectifs، عندك واحد الدويره شاريها في شي قنت ساداها دايرها لدوير الزمان. لا لا، لا ولد الكلبة، ولد العاهره يصدق داير لك شي un deux trois سايسكتي والدراري. علاش ضامنين نتوما الرجال بعدا؟ كيف يعقل انكم ضامنينه؟ ما فهمتش شكون ضامنه. باك ما تضمنيهش، نتوما ضامنين بواتكم. شحال وحده فيكم محصله باها؟ ش جالسين متيقين داك الفيلم اللي هو كذبه كبيرة وصافي وجالسه. اش جالسة كديري؟ الدراري كتمشيو للمدرسة، اش جالسة كديري؟ اش جالسة كديري؟ تبداي ديري ال ménage، تي femme de ménage فابور، حيت femme de ménage كتخلص عليك الحماره. هذيك la femme de ménage اللي انت بغيتي تكوني بحالها عندها ال salaire، انت ما عندكش ال salaire. Femme de ménage في المغرب ولاو كيشدو 3000 درهم في الشهر، انت راجلك ما كيعطيهاش لك. واش فهمتي ولا نغنى لك بشي اسلوب واحد اخر؟ Une femme de ménage مهنة يتقاضون عليها الاموال اللي هي 3000 درهم. كاين اللي خدام في الفيلا كبار 4000 درهم، كاين اللي مربيه كتشد 5000 درهم، كاينين الناس كيخلصوا هادشي. D'accord. واش راجلك هذيك 150 درهم اللي كتاخذها خدامات الموقف واش كيعطيها لك راجلك في النهار؟ وانت كديري داكشي كله فابور تحت اسم العائلة، تحت اسم باش تكوني امراة صالحه في المجتمع ومقابله دارك وراجلك ووليداتك. Bonniche فابور، طباخه فابور، دوري الكوزينة تبقاي تحرقي في يديك، الوجه يدلى بالباخ ديال الطناجر والكوكوط، حيت قالت تشهي لك حريره اليوم، لا غدا بغا الطاجين بالسلاوي، لا بعد غدا جاي عندك عدوسك مصوبه لهم كسكسو، وانتي شبع باخ لحمك كيشرب ريحه السمن وريحه الزيت وزيت العود والثومه، la peau ديالك كتنغنغ بديك الرائحة ديال الكوزينة فابوره. حيت الطباخه كتشد 5000 درهم في الشهر في الديور الكبار. طباخه داكشي اللي كديري انت راه كيتخلصوا عليه الناس. هذيك اللي ما بغاش تكوني بحالها، اختي نخرج نضرب تماره، وديك التماره ديال الدار ما عجباتك جاتك عادية. ما عرفتش انت حماره ولا شنو. Sana une femme respectable, c'est tout. Les autres comme vous تبا لكم. واش تبعدا respectable؟ واش تبعدا انت داخل كتفرج فيا مع 2 الصباح د المغرب، انت واش respectable؟ واش انت محترم راسك؟ انت اللي ما كيعجبكش هذا النوع ديالي اللي قلت لي دابا، قلتي لنا fuck you، يعني انت ما كيعجبكش المحتوى ديالي. واش انت كتحترم راسك اللي ما كيعجبكش واحد المحتوى كتدخل تفرج فيه، كتدخل تكتب بحالك بحال عريتي الرجاله؟ دابا انت غير عريتي الرجاله، ما عاجبكش المحتوى ولكن داخل تفرج فيه وداخل كتكتب. انت راك ماشي راجل، انت ما محترمش الهرمونات ديالك والتستوستيرون اللي ما عندكش. انت كتحسب راسك زعما انت جاي راجل، زعما لا انا خاصنا شي مرأة محترمه. واحترم كرك، ما عاجبكش شي محتوى ما تدخلش تفرج فيه. والله الا طباخه femme de ménage فابور. البنات اللي مزوجين وجالسه في الدار وخاصك ال salaire، ما انتيش مجبرة ديري ال ménage، لا انت دايرة فيها النفس، لا نقية خديجة الصلاة نبيع عليها دارها كتشعل، لا تشعل دين امها. لا يسحب لك حقه هو زعما غيخرج لك هادشي واحد النهار. غادي يقول لك الجملة الشهيرة اللي كتقال يوميا في جميع الطبقات الاجتماعيه: je ne t'ai rien demandé. لا لا انا ما قلتش لك طيبي ليا، انت كتبغي طيبي، انا ما قلتش لك تجمعي الدار. الاغلبية ديال الرجال ما عندهمش مشكل مع الغبرة والطواليت معلكه وداك الشيء. جربوا البنات اللي جالسين، العيالات اللي ما خدامينش، كنتحداكم جربوا ما ديريش ال ménage السيمانة، غير يقدر ينقر، ولكن ملي غتوضي ديريه يقول لك ما كنتش كنوضي ديريه. ولا بغيتي انا ما عنديش مشكل، يقول لك انا نهار كلنا في الزنقة، انا ندخل راه ناكل، ويدخل يمشي ياكل في الزنقة ويدخل يتكمش وتخلي ليه مخدتو معلكه بالعرق وما عندوش مشكل يتوسدها وينعس. ويلي اختي بغيتيني نضرب الجفاف وكضربيها فابور. حبيبه bonjour. الكوزينة كديرها فابور. خويا جي نتفاهمو، بغيتيني نجلس في الدار واخا دير لي un salaire عافاك، حيت المقابلة ديال الدار c'est un travail. ولدي ليا خويا نتفاهمو ملي غنولد لك عافاك، شنو هما les avantages اللي غادي يكونوا عندي، واش غنسهروا بجوج، غتفق لي لا انا، وداكشي كتبيه معاه فرقه، وما توليش ما كنتيش خدامه، او يزرد لك واحد 20 ولا 30 مليون حطها في ال compte باش مني يتسيف عليك كركبي الخرا، حيت هادشي ماشي لعب، المسؤولية ماشي لعب، الحياة ديالك ماشي لعب، الراحة ديالك ماشي لعب. تحملي دايرة فيها فيلم هين ديال الاسرة السعيدة والسعادة ديالو في واتساب مع شي هاربه كيبقى يقول لها صيفط لي تصاورك عريانه وهي شاده مع الفيلم، يقول لها مرتي تبدلات، انا وقع واحد المشكل وتزوجت، انا ما ساعدتش، وانت انا كنهضر معاك دابا لان كنت مجوج وعايش مع مراتي مزيان، غنكون كنهضر معاك مع 2 الصباح، وهذيك غطيق صافي. انت جالسة كتوحمي ولا والده نافسه مقابله ال bébé وفي الصالون شاد واتساب مع شي حقيرة كيقول لها مراتي مكرفسه عليا وداكشي ما هواش خليني ساكت، ما عرفتهاش كيفاش حملات، انا راه ما قصاش شي عام، واحد النهار j'étais pas bien، اما انا راه كندافع الطلاق، كيقرا على شي زابور من شي قنت والبنت هي كطيق، الاخرى مسكينه راه بزازله مفلحين جالسة كترضع.